إيه، ما قلنا لكش واش دار، الا رفدوه ولا لا. رفدوه رفدوه. كيفاش رفدوه؟ في الطريق ولا من الدار ولا؟ والله ما على بالي، هو سيد خدام يخدم في الصحراء، روح déjà شغل كيما نقولوا حنا طلقوه تسمى يروح. mission. mission اه. déjà من قبل حط يخدم معاه les clips وكاع. هذيك على بالنا شفناها اخو. ايه مرفدوه. وكيفاش انت شفتها اسحاق وتقولنا ما على بالكش لا حطوا رفدوا ولا لا؟ صح، اللي يهدر شغل اللي يهدر شغل عبا كي تكون زعما تيك نتايا شغل دوكا زعما تيك انت صاحبك هذا وصاحبك هذا رفدوه، ومن بعد تيك تخرج ودير واش واحد؟ فيديو، تخرج ودير فيديو وتزيد تقول لهم ما تنس شغل زعما تيك راهو دارها وما تنساوهش، يعني انت شغل راك تزيد دير فيديو شغل راني معاه انايا وما تنساوهش وكذا. يا اسحاق الغباء هذا، شغل هذا الغباء كاين كاين. اه رياض رياض وكتب الجمله، رياض وكتب الجملة اللي قالها. شيخ. لا لا. confirmيت انا. والله كنت ما تهضروهاش، الله يستركم، باش الا مازال ما فاقوش، باش الا الدولة ما فاقتش للتهمه ما تروحش ليها. هتمسخر ايوب، هتمسخر. هو يكون قاطع الشيخ. المهم متاكد انا، السيد متاكد منه وسقسيته شو بالثابت، قال لك sûr رفدوه. يا خويا باش نبعثوا له avocat، السيد هذا وراه كش ما ي naviguer. معليش، انا نبعث له خويا. وليد خالتي déjà يدافع تصل صاحبي. عليك، يخرج ي clasher خاوتي. يا خو بصح انا sérieux يو. نبعث له خويا يدافع عليه كي نخرج ن clasher ما ملك. يشوف لنا ما حيلي من نعيطو، شوف لنا. والله. يا انا جبت لكم الخبر. سيم.